انا توحشتكم، c'est pour ça بغيت ندير هاد حيت توحشتكم بزاف. ما تبقايش تغبري في اللايفات، تغربي غير مع الوقت وصافي. زين ممكن نشوف شنو لابسه. انا لابسه بيجامه، هادو بيجاماتي من تصميمي. هادو بيجامات ديالي انا اللي تنصوبهم، حيت البيجامات هما بعض المرات تنقلب على شي حاجات ما تلقاوش تنصوبهم، كلشي تيتصوب. ميرسي زوينات. وفاء oui ma chérie exactement، غبرت شوية c'est pas grave، اي مع الوقت والجراي tout تتقراي اللي بغيتي. لا تنتي ميس قريتك احبيبه، راه كاينين بزاف les messages. Exactement je t'aime aussi حبيبه، يخليك ليلي. Bonsoir ma chérie, tu es ravissante. Merci كاتي، كاتي زوينة. بسمه بسماتي، واش شفتي بلاتي اشنو واش شفتي يهضر عليك اللقاء مع الصحافيه كيدافع عليك مسكين. الله يجازي بخير كل واحد تيهضر عليا بالزوين، والله يجازي بخير كل واحد تيهضر عليا بالخايب. ربي تيجازي من الفوق، ربي هو اللي تيجازي كل واحد على افعاله. نوقف علاش لا، voilà. يلا شفتي mon snap, ok. T'as pas peur de l'une des gens. الحافظ نقراو شوية ديال المعاودات. ميرسي. غير واحد الجمعة تخربيقه وبعد المرات تتصدق، ومن تتبغيها تخرجي بها ما تتصدقش. توليا ميرسي. هذاك شعرك ولا perruque؟ شوفي انتي عجبني خديجة، عجبني عجبني. راه قلت لك خاص ديري لقاء مع العربية تاكدي كلام محمد. هاد اللون اللي كنت باغا نقول لك ديريه جاك واعر. ميرسي حبيبه، ميرسي. نتوما زوينات، شكرا شكرا شكرا. باكيلي فاطمة، bonsoir de France, bonsoir ma belle هند ومها نظافة حبيبتي. بصراحة هضر عليك اللي ظلموه بزاف، الله ياخذ فيهم الحق، حسبي الله ونعم الوكيل. بيجامتك راقية بحالك، ميرسي زوينة، خليك ليلي. واش بيجامه؟ Oui حبيبه بيجامه، بيجامه. ميمي بوت، ميمي بوت. Tu peux me dire où tu as acheté ton gilet avec la fourrure sur Instagram, Habiba, merci. Écoutez, à chaque fois que je poste quelque chose, quand je tag une personne, ça veut dire من شريت la tenue. تتبركي على التصويره مرة اخرى غادي يخرج لك le tag، غادي تدخلي لعند le compte من عند من شريت، voilà، من عند روتانا شوز. غادي تدخلي ديري على التصويره، بركي على واحد المرة وغادي يخرج لك le tag. يعني شحال من ملي تنحط لكم ال tag راه هذاك باش تدخلوا تشوفوا، ماشي يعني ما عرفتش علاش ما تتردوش البال. واش ما كتفكريش تجي للداخله؟ Oui bien sûr نجي، علاش ما نجيش؟ نجي للداخله ونجي للعيون ونجي partout. صحراءنا فين غبرتي علينا؟ هانا حبيبه، قولي لينا فينا بلاصة كنتي قلتي لينا كتقداي بيجامات من تركيا حيت دياليها راجل. حبيبه انا ما غاديش نعرف تركيا العناوين. وحدين تيبيعوا les pyjamas وداكشي ديال الدار وداكشي ديال الحمام وداكشي، mais ما تنعرفش العناوين. Mais انا ما غاديش، ماشي في اسطنبول. انا كنت قديت les pyjamas، قديتهم من انطاليا. لا، هذا اللون ديالي المفضل purple، تعجبني بزاف. عمري طويل، خصني ندير داك شكون تيزقولي. مايس صباح الخير. مايس صباح الخير اختي. يعني وقت ما قالها لي راسي تنخدم، ما جاتنيش على كانتي، ما درت والو. والله عندنا صح، كون غير درتي غادي ندعموك. شنو ندير؟ La beauté fatale. À vendredi. À vendredi, Inch'Allah. J'espère te voir vendredi. ثواب وهزين غيوب هادي. غيوب هادي، توحشتكم وقلت نجي نهضر معكم شوية وجبدوا شي موضوع الا بغيتو، ما بقاوش غير تنقول تنهضروا. اول مرة هي ما ساليتش، عندي واحد الفكرة في راسي بغيت نطبقها. لا حبيبه، هذه بيجامه، والله حتى بيجامه. والله حتى بيجامه، والله حبيبتي البيجامه تي سروال بيجامه وكلشي بيجامه والثوب بيجامه. انتي تقدري تخرجي بهادي بيجامه يعني على ستايلي. عرفتي فاش هضر عليك مول الكاسكيت خايب انتي والمديني، خلاني كان الاعصاب، بغيت ليه الحبس وها هو. شوفي قال لك بات مظلوم وما تباتش ظالم، وما تفرجش في داكشي اللي كان هضر وكان قال، خليته يقول وينبح بحال الكلاب كلهم الضالة اللي كانوا تينبحوا. ولكن لا يصح الا الصحيح. اللي بغى يهضر يهضر، واللي بغى يقول يقول، واللي بغى ينبح ينبح، ويطير وينزلوا، ما عندهم ما ينطيو، ما عندهم ما يديروا، عياو ما يبلبلوا. حنا دابا تنتفرجوا تنشوفوا كلشي بعويناتنا. وربي كبير، وكل ظالم ليه يوم. وتنعاود نقول نعسي مظلومة وما تنعسيش ظالمه، وفاهمين يفهموا. Merci beaucoup ma belle de m'avoir répondu. Mimi but avec plaisir حبيبه. جميل، merci. Des nouveautés à propos de Adramage. Adramage, à propos de quoi? غنولي سمرة فين في الداخل؟ معليش نولي سمرة، تسمريه زوينة، بنتي سمرة. Oui، ديري دانون مسوس، ديري perlé، من الاحسن perlé زوين، وديريه مع السقله. لا، ما ديريش دانون والبيض، non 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 non. ديري دانون والسقله ولا البيض والعسل والسقله، ما ديريش، ما تخلطيش داكشي. Soit ديري هادي، soit ديري هادي. رانيا امير، شفت كلشي. ربي كبير حبيبي، ربي كبير. واش رايك في كلام؟ شنو رايكم نتوما؟ الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. هادشي اللي غادي نقول. Salut Sultana، ma chérie Soumia de Suisse. Salut Soumia، شخبارك؟ ميرسي زوينات، merci merci. Alors غادي نجبدو شي موضوع ولا غادي نبقاو بيجامتك زوينة عكارك زوين، بيجامتك زوينة عكارك زوين؟ يلا، شنو الموضوع اللي بغيتو نهضروا عليه؟ ماشي لبسه احبيبه، راه بيجامه العار. Mes lèvres اللي بزاف ديال الناس عاجبينهم، صوبتهم عند دكتور سعد الحميتي، centre La Renaissance كيليز. تيدير لكم des lèvres naturelles، ماشي داكشي ديال الجمال، شي حاجة زوينة ما بيناش، discrète، و le prix il est très très correct عنده تبارك الله. Les prix عنده زوينين، يعني l'injection 2500، شي حاجة اللي قليل باش تلقاي هاد le prix. Oui، غيرت اللون، غلقتو شوية دابا البرد. اللون ديالك غزال، ميرسي. بنات على ضمان السقله خديت، بنات على ضمانتي السقله خديت البارح من طنجه فنين، خديت السقله تلوجه. بصحتك حبيبه، بصحتك. Tu as vu l'actualité؟ واحد la fille تلقى واحد جوج et on commence à harceler وضربوا فيها فوق capot. Non حبيبه، ما شفتش هادشي، انا ما تنبغيش نشوف هادشي، تيضرني قلبي. حبيبه حبيبه جاوبيني واخا ندير. لا لا، قلت لك لا، ما تخلطيش. لقائي رأيي في لقاء العربية، وباقي غيكونوا لقاءات أخرى أهم وأهم وأهم. لقائي في رأيي في لقاء العربية أنه كلشي باين وكلشي واضح، ولا يصح إلا الصحيح، وبنادم بلا ما يبقى تيكذب وتيخربق الهضرة، كلشي باين، يعني ما يمكنش تكذب أمة لا إله إلا الله، كلشي باين كلشي واضح. الحق ديما ينتصر أكيد. نور غزالة، أنا خديجة من الكويت، أحبك في الله حبيبتي خديجة. الحق غيرجع لمولاه إن شاء الله، إن شاء الله حبيبة. واللي ما درش ما يخاف شي، ما درتيش ما تخافيش عادي. أحلى مساء من الكويت، خديجة بنت عمر، مرحبا حبيبة. OK. La couleur. يحفظك الله كترحمق عليك. OK merci حبيبه، اهلا. سبحان الله، كنت كنشوف دايرين ليك وكنت كنقول كيفاش كدير هاد السيدة، ودابا كنشوف ربي كيفاش كيفرجك فيهم. سبحان الله كيفاش كندير كنت عايشه حياتي. OK c'était un petit peu difficile، انا اخر همي البشر، الناس اخر همي. اللي بغى يقول شي حاجة يقولها، اللي بغى ينبح ينبح، اللي بغى يقول يقول، عادي. يعني عايشه حياتي كيف ما هي، تنتسنى هو الوقت توصل باش نتفرج ونشوف، ما تنتشفاش، عمري ما غنتشفى، ولكن تنقول يعني ربي كبير، ربي كبير، وكل واحد تظلم ربي تيوريه الظلم ديالو. كيخليه يشوف بعينيه كيفاش ياخذ الجزات ديالو. Voilà، هادشي اللي غادي نقول. سلطانه، شنو كديري؟ شعرك كيحمقني. شنو تندير ليه؟ بحال تندير، واش جيبي لي فاطمه. Dernièrement من شفتو هاد la brillance وهادشي اللي ولات la gamme ديال اليسا كوسميتيك، بديتها vraiment، يعني الماسك ديالها، الشامبوان ديالها، les soins ديالها خطيرين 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 لواحد الدرجة ما تتصورش، vraiment top. انا غنوريهم لكم دابا. مساء الانوار جميلتي اسراء، ميرسي زازي. ام ايما، ما فهمتش. يلا باي. كنت واحد وقرا على هادشي داكشي. اوكي، نتكلموا على المرأة اللي كتسامح راجلها من بعد. ما فهمتش. عاد dernièrement تفرجت واحد déjà هضرنا على هذا الموضوع. تفرجت واحد السيدة سعودية تتهضر على دوك العيالات تيبقاو تيقولوا راجلي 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 راجلي، حياتها كلها تقول غير راجلي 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 راجلي. يعني نقصوا شوية من داك، يعني tu existes pas الا ما كانش راجلك. لا، انتيا ممسوحة ملي تيكون راجلك. لا، ما عندك حتى شي، يعني حتى شي قيمه، ما عندك حتى شي وجود الا كان راجلك. لا، خليكم يعني اوكي راجلي، اوكي على عيني وراسي، اوكي، ولكن انا كاينه وانا موجودة وانا بشخصيتي، انا بهمتي وانا بشاني وانا يعني بكل شيء ليا. ولا مشى ما غاديش نموت، ولا طرات شي حاجة وكتب الله ما غاديش تسالى، يعني تحبس الدنيا. Parce que تنشوف شي وحدين تيديروا ان هذاك الراجل الا مشى، ولا هذاك الراجل الا تخاصم معاهم، ولا هذاك الراجل صافي c'est la fin du monde. لا، c'est pas la fin du monde. الكتاب كل واحد شنو تيكتب ليه. و la grande preuve هادشي اللي طرا dernièrement ديال مسلم والسيدة اللي معاه، يعني voilà، ils ont aimé بعضياتهم. D'accord، بزاف منكم اللي ما تيقول pardon تقطع، بزاف اللي تيقولوا لا وعلاش وكيفاش. لا، ما تفاهمش مع المراة الاولى، لقى يعني حياته والراحة ديالو مع المراة الثانية، point barre. علاش انا غادي نبقى لاصقه في واحد الراجل اللي هو صافي ما بقاش باغيني؟ بسلامه، يعني يشوف حياته، انا غنشوف حياتي aussi. يعني c'est pas la fin du monde. طلق راه حلو سيدي ربي، يعني الطلاق ماشي شي حاجة. ريان شحال ولديت la télé ما عرفتش مالها. الطلاق ماشي شي حاجة اللي حرام، ابغض الحلال عند الله الطلاق، اوكي، ولكن يعني c'est pas la fin du monde باش تبقاو تتبهدلوا في راسكم وتتبقاو لاصقين ومعلكين وبحال اللي ما عرفت الا مشى الراجل صافي c'est fini، ولا c'est la fin du monde، ولا انايا راه غادي يطرى ليا شي حاجة ولا. اوكي، je sais que بعض العيالات يعني financièrement تتكون صعيبة عليها، ولكن حاولوا يعني ما تكونش الامال ديالكم كلها على l'homme، على الراجل. Voilà، حاولوا المراة تكون عندها شوية شخصيتها وتكون عندها شوية ديال يعني ديال الوجود ديالها. ما عرفتش في هذا العصر اللي حنا فيه باقي تنسمع ناري راجلي، ناري je sais pas quoi، وناري الا مشى، وناري حصلتو، وناري oh so what، يمشي بسلامه. علاش تنبقاو تنحطوا راسنا في شي مواقف بايخة؟ صافي حصلتي المرة الاولى، المرة الثانية، الله يعاون العونات. علاش انا نبقى اوكي نسامحوا المرة الاولى، المرة الثانية، ولكن الا كان بنادم بحال هكا تعرفي ان هاد السيد هذا راه هذاك الشيء فيه، soit تصبري وتسكتي وتكملي حياتك، soit. تجمعي راسك وتجمعي قشاقشك وتزيدي في حالاتك، زيدي خفلفه. What did you say? Nothing, just oh So TV. Yeah. التجميل في مراكش، يعني الاطباء ديال التجميل في مراكش معروفين عندنا. Normalement جوج اللي هما، ماشي جوج، يعني deux centres اللي مشهورين و sont des médecins compétents، اللي هو دكتور سعد الحميدتي اللي في centre La Renaissance، ومعاه جوج اطباء اخرين، دكتور امين ودكتور الاخر ما عرفت سميتو، اسمح لي. كاينين بثلاثة بهم في centre La Renaissance، يعني 3 chirurgiens plasticiens. كاين طبعا دكتور سعد، دكتور حسن بن موسى. هادو c'est les meilleurs مراكش. و يعني وكل واحد شنو، الدكتور سعد عنده و centre La Renaissance عندهم يعني les chirurgies ديالهم يعني d'une certaine manière و une certaine façon، parce que درسوا في مدارس غير المدارس، يعني الكلية ديال الطب اللي يقرا فيها الدكتور حسن، كل واحد وال système ديالو. الدكتور حسن موسى تيدير داكشي الناس اللي تيبغيوه، يعني يكون باين، يكون flagrant، يكون يعني باين. هما تيديروا داكشي discret، يعني تقريبا ما تلاحظيش بزاف في la chirurgie، ما تلاحظيش بزاف ان الفم تبدل، ما تلاحظيش بزاف ان les fesses تبدلوا، ما تلاحظيش بزاف ان يعني عندهم واحد الطريقة في الخدمه. Mais بجوجهم c'est des، تبارك الله، c'est des médecins compétents. وعلى حسب يعني البنت ولا la patiente هي شنو تتفضل داكشي يكون discret ولا تتفضل داكشي يكون باين. الروتين اليومي ديالي للعنايه بالبشره انا دائما تنهضر عليه. الروتين ديالي اليومي هو les masques ديالي، نهار نهار لا تندير un masque، وبالليل le démaquillant، voilà وحده يعني le démaquillant و le sérum. Voilà le démaquillant تنمسح به وجهي complètement حتى ما تيبقى والو في القطن، و le sérum تندير نقيطه وجهي وعنقي ويديا. Voilà c'est tout، هذا هو الروتين اليومي. ونهاريا نهار لا تندير les masques ديالي، هما كاينين 4، كاين ديال النيله وديال الورد وديال الحلزون وديال اللبان. Voilà نهاري نهار لا تندير un masque، voilà وتتبقى البشرة زوينة ونقيه وبيضاء. هذا هو الروتين اليومي ديالي. تفرشوا باقي كيحلوا ال compte. بسمة بسمتي s'il te plaît change de sujet الله يخليك. ما شاء الله تبارك الله الرحمن فينا سلطانه، ميرسي. ما شاء الله الحساب ولا اللون درتو عند صالون مروه، صالون مروه déjà حطيت لكم هادو، دابا راه داير promotion، دابا نحطها لكم في story، دخلوا وشوفوه. تيدير couleur فنين ديال الشعر، c'est le meilleur في les couleurs، في la coloration ديال الشعر. حبيبه بالنسبة للراجل اللي ما كيخليش مرته تخدم، وشنو الطريقة باش نبدلو الفكرة؟ برافو عليه، الا كان قاد بيها وغادي يوفر ليها كاع داكشي اللي بغات سيد الرجال هذا، برافو. مادام غادي يعطيها وما يكفيها وما يكفي ولادها وما يكفيها انها يكون عندها l'argent de poche ديالها، وانه ما بغات شي حاجة عندها، chapeau bas monsieur. اللي ما تيخليش مرته يخدم وتيوفر ليها شي، ولكن الراجل اللي ما تيخليش مرته تخدم وضاربه الزلطه وما عاطيها التريال ومخليها تتقشف ومسكينه الجوع النوع ومقرده وما لابسه ما واكله ما خارجه ما مساريه، لا خويا، non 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 non، c'est pas logique. ما تخليهاش تخدم الا كنتي قاد بها وقاد بالمصاريف ديالها وتعيشها يعني عيشه في المستوى. الا كنتي باغي غير حل فمك وما تخليهاش تخدم على ود داك العنطزه وداك داكشي ديال الرجل، entre parenthèses، بعض المرات الشرقي اللي تيبقى غير تيهضر، ولا الرجل المغربي اللي تيقول لك ما تخدمش، تغير، انا تنغير عليها، وما تهدرش مع هذا، وما تمشيش، وما تخدم عند حد، وما دير. ايوا ضرب على جيبك، ضرب على جيبك ووفر لها داكشي اللي بغات، وما غاديش عيبو عاد لا خرجت تخدم. انا تنعرف اللي قد دراعو قد فمو. عطيتيها وستتيها ووفرتي لها داكشي اللي بغات، ما غاديش تخرج تخدم، ما غاديش تخرج تخدم الا عطيتيها هادشي. الا انت ما قادش عليها وما قادش توفر لها داكشي اللي باغية، خليها تخرج تخدم وبلا كثرة البلابلا، بلا كثرة الهضرة وكثرة العنطزه الفارغه. والله انا كنت من دوك النساء، بس بعد صرت انا وبعدين بيتي. شوفوا انا دائما تنقول لكم البنات، دائما يعني تهلاي في راسك ووليداتك، وعاد فكري في الشيء الاخر. OK، راسك وليداتك وفكري في الشيء الاخر. هادشي ça veut pas dire انني غادي نكون يعني انسانه انانية وتتفكر غير في راسها، ولكن لا، اولوية لراسي ولولادي، عاد يجي الناس الاخرين. OK، ولكن باش نهمل راسي ونهمل داري ونهمل ولادي على حساب ناس واحد اخرين كيف ما بغاو يكونوا، non non. OK، نكونوا قلوبنا رحيمه، نكونوا تنعطيو، نكونوا تنصدقوا، نكونوا يعني تنديروا الخير، ولكن دائما اولوية ليا لولادي وعاد من بعد حاجة اخرى. زينب حبيبه ديالي، c'est vrai، parfaitement raison. كبيده la plus belle، la plus belle، la plus belle. واش انتي مزوجه ولا مطلقه؟ انا مزوجه. عافاك سلطانه، نصيحة كيفاش نتعاملوا مع الوليدات اللي ما كيركزوش في القسم، علما انهم ذكيين، وكيفاش ننصحوهم بطريقة يستوعبوا الكلام؟ هاد النوع من الوليدات يكونوا hyperactifs، يعني الذكاء ديالهم ما تستعملوش في القراية، تستعملوه في اللعب، في التشيطين، في حوايج اخرين. كاينين يعني si tu veux، ماشي ما نقولش اطباء، ولكن مختصين في هاد des orthophonistes، des يعني اللي غادي يحاول يتواصل مع ولدك بالطريقة اللي هو غادي يساعدوا فيها باش يولي تيركز اكثر. حاولوا يعني الا مشيتي عند orthophoniste ولا، ça veut pas dire ان ولدك مريض ولا ان ولدك عنده مشكل عويص، لا، c'est juste tu vas l'aider، غادي تعاونية باش انه يولي تيستوعب اكثر، داك الذكاء ديالو يستغلو في المدرسة وفي la classe، وفي يعني في استيعاب الدروس واستيعاب شنو تيقول، شنو تتقول la maîtresse، على انه يستعملوا في التشيطين والتعفريت. و راني عارفه، انا عارفه هادشي كله. يعني حاولوا، كاينين بزاف les orthophonistes كاينين في المغرب، في اي مدينة كنتو غادي تلقاوهم، وهما غيتواصلوا حيت هما عندهم يعني دراسات متخصصة في هذا المجال، كيفاش يتعامل مع الطفل. يعني ما غاديش نقول ذوي حاجيات خاصة، ولكن حيت c'est un enfant qui n'est pas normal، c'est un enfant اللي ذكي oui، mais ما ي capte rien في la classe، كانه يعني ما تيفهمش، كانه بليد، كانه non. Pourtant هو il est intelligent، mais l'intelligence ديالو تتمشي في l'activité، في حوايج اخرين من غير القرايه. Alors حاولي ان هذاك l'orthophoniste اللي غادي تمشي عنده يتعامل مع الطفل ديالك، وتبقاي ديري des séances بحال دابا deux fois par semaine، وغادي يوجهوا يعني بواحد الطريقة هما عارفينها، une pédagogie تتكون عندهم عارفينها، باش الوليد يبقى تيستعمل هذيك يعني الذكاء ديالو في la classe. Perruque, ma chérie, c'est pas une perruque, d'accord? C'est pas une perruque. D'où tu as acheté ta perruque? Vous, vraiment, vous focus على الشعر. Je sais pas. عييت ما نقول que c'est pas une perruque, des extensions, mais اللي في بالكم في بالكم. قال لك تتقلبوا على شي حاجه. C'est pas une perruque. غير بردي حبيبي. هاد الهضره كانت قلتها Glamour بصح هادشي شي دير. Oui? En bas. ما غالي هنا راهي الفوق. Je suis en live. Hein? Ça fait je dis? Tu es en live? Oui. نبدلو الموضوع. تيسمع تيعرف تيسمع كلشي وتيتفرج في كلشي وعارف شنو تنقول. هذه وجهة نظري bien sûr، وجهة نظري خص كلشي يحترمها. L'eau et la raclette jusqu'au fond de la mer. L'eau et la raclette jusqu'au fond de la mer. خلي لي عافاك السوارت باش نمشي ندي داكشي لسلطانه. Bonsoir ma beauté. مليكه عبد الله ميرسي. هاجر بركه همنا معاهم في الدار نزيدو مسكينه. شكون هادي اللي طايب لها قلبها؟ ابتسام. Cette couleur vous va à merveille, merci. تخربيقه خربقتها وصدقات، جمعت على شويه الفوق وصدقات. لا يكفر الراجل البخيل بزاف. J'ai horreur de ça, j'ai horreur de ça, parce que normalement من شيم الرجوله هو الكرم. Normalement شيم الرجل، يعني الرجل ماشي الذكر، هو الكرم. يكون كريم، surtout يكون كريم مع الزوجه ديالو، مع الشخص اللي تيبغينا. هادو من شيم الرجل. الرجل البخيل بالنسبه لي انا ماشي راجل. Voilà, c'est simple. الرجل البخيل بالنسبه لي ماشي راجل، parce que ما فيهش شيم من شيم الرجوله. OK يقدر يكون انه bon ماشي يعني مبذر، ماشي غاية، ولكن يكون فيه واحد شويه ديال الكرم. Voilà. هذاك السيروم ديال بسمه بوسيل. لا حبيبه ديالي ماشي ديال بسمه بوسيل، هذا السيروم ديال السلطانه. بسمه بوسيل عندها السيروم ديالها، هذا السيروم ديالي، ها هي مكتوبه عليه سميتي واللوغو ديالي وكلشي. حتى بسمه بوسيل عندها السيروم ديالها زوين، كل واحد وداكشي ديالو، ما نبقاوش تخلطوا بين جوج. في نظرك غادي نحط السيروم ديال بسمه بوسيل وغادي نقول هذا راه السيروم ديالي؟ يعني شنو؟ ما فهمتش منيتك. غادي كاع انا كدابه لهاد الدرجه؟ غادي نجيب سيروم وغنحطو وغنقول لكم هادو راه ال produit ديالي، السيروم ديال شخص واحد اخر، وغنقول هذا راه ديالي. Non كما يعني او s'il te plaît, tu peux nous donner ton avis sur les hommes radins. Un homme radin, pour moi, c'est pas un homme, tout simplement. Point barre. الشيم الرجولة هي الكرم. L'homme radin, c'est pas un homme. ماشي راجل. راجل الزقرام ماشي راجل. بالنسبة لي أنا ماشي راجل. يعني ما شنو؟ زقرام غيقهرك بالزقريم، بالتقشف، بالتقرد. علاش؟ بسلامة. غادي غير تفقصي. التجاعيد كيفاش تحاربيهم؟ انا ديما تنقول لكم التجاعيد خاصكم il faut pré يعني تحاربوهم من قبل، يعني ترطبوا البشره ديالكم بزاف بالسيروم طبعا، واخا ما يكونش السيروم ديالي whatever اي سيروم يكون، دائما بالليل خاص البشره ديالكم تكون مرطبه، سواء ب crème، سواء يعني ب crème collagène، سواء باي حاجه ما تكون مرطبه، وديروها بالليل. عمروا وجهكم crème collagène، sérum، داكشي، ونعسوا. دائما الوجه يكون منظف. تجاعيد بغيتي تحاربيهم تنظفي وجهك مزيان. ما تنعسيش بالميكاب ابدا ابدا ابدا. تنظفي وجهك مزيان، ديري سيروم ولا كريم ولا اي حاجة وتنعسي. Voilà، حيت بالليل البشرة تتغطى، وبالليل البشرة تتحلوا المسام، وبالليل البشرة تتقلب شنو تدخل لداخل. الا تحلات وبغات تتغطى، شنو غادي تلقى؟ تلقى الوسخ وتلقى الميكاب، تلقى راه غادي يوليو بوتور، غيولي كلف، غيولي يعني طبايع، غيوليو حوايج اللي غادي يعني غتضر لكم البشرة ديالكم. But you pull, imagine you pull a walk out, and then it's Brazil left wing, and instead of Neymar, it's Coutinho. هادوك الماسكات منين خديتيهم؟ لا، شنو؟ كيفاش وقفتي؟ لا، ما وقفتش. شنو؟ ها هاكي ماسكات ديالي اختي، ما خديتهم حتى شي بلاصه. فرح، مرحبا. رجل بخيل راه صافي، جاوبت. رجل بخيل بسلامه، ما عندك ما ديري بيه، غيقتلك غير بالجوع والنوع. قولي لي بسلامه. راقية تبارك الله في اناقتك وتعاملك وطريقه كلامك. شكرا شريفه، الله يخطيك. بركابي البخيل ما عندك ما ديري بيه، قولي ليه bye bye، غيقهرك غيقتلك، ما حياتك عذاب حبيبه. خلي هذا فاطمه، خلي هذا اللي بغيتي، يلا خلي. عافاك سلطانه، نصيحة كيفاش نتعاملوا مع وليدات اللي ما كي هادشي؟ صافي جاوبت عليه. Je te love هيام، هيام.